دقومي وياي يا معباس نروح الحجرة العباس. إليك تحفة سفر عندي ولا ودي تشوف الناس. شو عندك يا زينب؟ دمك فوف أبو فاضل ودم عينه ودم الراس. حقيقة أبيات تشجي مشي أعيدها إليك. دقومي وياي خلنا نروح بالله الحجرة العباس. إليك تحفة سفر عندي ولا ودي تشوفنا. دم جفوف أبو فاضل ودم عينه ودم الراس. وجعفر جاب لك عنوان دم ودم أخو عثمان. وعبد الله رفع لك شان ولن أم البنين تصيح يا زينب شعبتيني. تقلها شلون يا زينب نشرت مصيبة أولادي أولادي أبو فاضل ثمر قلبي وأخوتي مهجة فادي. عليها نت مصايبهم وفدوى مهجة الهادي. كل أولادي بس فدوى تروح أولادي والعزوة. لسبط النبي فدوى يا زينب تعزيني بيهم لو تسليني. ولكن المرجع لله